تفاءلوا بالخير تجدوه. فالحمد لله، نحمده ونشكره ونثني عليه. لا تقعدون تولولون، ترى الولة تقصر بالعمار وتقطكم على برد، وهالقطة هذه اللي تقعدونها على برد تعطيكم الكآبة، تجيب لكم الكآبة، فتحبسكم عن الناس وعن الاختلاط مع الناس وعن الطلوع إلى الناس، فتظلون بروحكم محبوسين، أفكاركم تعبانة مريضة، نفسيتكم تعبانة، ما تبون تشوفون أحد، ما تبون تلتقون بأحد، ما تبون تطلعون حق أحد إلا كان حق مستوصف فيك علة وتبين تروحين الطبيب. هذا الكلام مردود عليه حبايبي، هذا الكلام مردود عليه. ليش تقصرون بأعماركم وانتم أعماركم صغيرة؟ إيش حقه؟ هكذا الحياة، هكذا الحياة. عليه أن يثبت أمام الرياح العاتية وأن يتصدى وأن يتحدى، يقول كاني أنا أبعيش وبوقف قدام التيار، ويوم عن يوم ويوم عن يوم ويوم عن يوم، ما شاء الله وتبارك الرحمن ولا إله إلا الله.